تعالوا نحضر أطيب سندويش يفيدكم بالريوق. طبعا طعمه صدق كلش كلش طيب، جربوه وكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. هسه نقول بسم الله ونبلش. يابا نجيب بيضتين سلق ونهرسهم كلش زين، وبعدها نجيب افوكادو ونرجع نهرسه كلش زين ونجانس المكونات. هسه نضيف شوية كركم وشوية ملح، ونضيف شوية فلفل أسود وبابريكا، وأهم شي عصرة الليمون. وبعدها نضيف حسب الرغبة شوية طماطم مفرومة ناعم، وشوية بصل، وشوية معدنوس، وآخر شي زيت الزيتون، ونجانس المكونات كلش زين. هسه يابا نجيب لنا صمونة أو خبزة، أي شي يعجبكم. هنا أنا استخدمت العيش الأسمر وسويتها بهذا الشكل. وبعدها نجيب طاوة ونضيف شوية زبد ونكبسها، وصدق طعمها كلش كلش طيب وتفيدكم بالريوق. وألف ألف عافية مقدما. لا تنسون إذا الفيديو عجبكم تحطون لايك، تعليق حلو، شاركون الفيديو لأصدقائكم، ومع السلامة.